ينضموا إلينا في حفل يجمعنا كل أصدقائنا هنا ندعوكم لمشاركتنا سأموت من الجوع قبل وصول الجوع بما أسرعوا يا أصحاب لدينا مائدة مفتوحة أصحاب من بقاع الدنيا فلا تطل التفكير حطت في البطن تلك الأمنية على أبطال الأفلام وشخصيات الكرتون يأكلون اللحوم والأرز والخضار وأشهى الحلويات مربى لدوت وواكد بطن الحوت ينتظر حمولة شاحنة سباجيتي حتى تملأ فمه الآن أصوات الصحون والملاعب والمدير يلتهم النقانق والحارس يقوم بحمية على البيض المقلي مع الفلفل الحارق تذوق هذا الاختراع الجديد لا ننسى المقالب هذا شيء أكيد ما رد توهج ونحن دوما نزعج صديقنا سكراتش يا حرام الأشقياء الصغار يقلدون الكبار ويتذوقون الحبار ضم بيستو المعكرونة عشا وسكويت كاد يغتنق من جوزة في الحلق مخرجون الفالح يحب شيبس المالح احتفالنا لهذا اليوم وكاروتي يا سلام قد أعجب في الحمام منتظرينه كل الأنام رات يطهو الفطائر ريتا تأكل الشطائر لباطنز ومندي اللحم والمندي لكن أسير بستر يلاحق تويتي كاتي كابون من أكل اللحوم حلوى الدراق للبطن المشتاق جيكين بول الحبوب يصبوا لكنهم أخف هذا المساء كل الفريق صديق صديق يشاركوننا في حفلنا الآن منديلا نظيفا لسلابي حركات مقيفة مسكيبي بطاطا للطبقة الراقية وبرين يغرف في البيتزا مع بينكي محاولة في الطيران وتنتهي في الفنجان نمنع التدخين أو النيكوتين في احتفالنا لهذا اليوم نمضي أحلى الأوقات نضحك فيها ساعات في احتفالنا لهذا اليوم نحن أبطال الكرتون ونحب أن نكون يوما للأفضل في إضحاك الأطفال وكل الجماهير هكذا وادي منتجنا كريم حسابه عظيم لتغطية النفحات